الطيارة وإجينا على تونس ورحبوا فينا كل أهل تونس بالمطار. وطبعا إنه كان فيها في كتير ناس أعزاء إنه على قلبي، وكتير انبسطنا وإجينا على الأوتيل وكان برضه في ناس تصورنا معهم وقعدنا مع بعض وكان كتير حلو. يعني هي ثاني مرة. ثاني جاية على تونس. يعني في فرق يعني بين الجاية الأولى والجاية الثانية. هلا بالجاية الأولى بتقولي إنه أول مرة بتيجي على تونس فبتكوني خايفة أو هيك إنه أول مرة بشوف هاي البلد، بس المرة التانية بتكوني متعودة إنه عارفة الناس وهيك فبيكون أحلى. العمل يعني العمل الثقافي بصفة عامة هو يعني عمل متعب. يعني أنت في هذه السن كيف يعني تجدي نفسك؟ هو يعني الصراحة أوكي في ناس بيفكروا إنه عمل متعب، بس أنا صراحة لإلي عمل مسلي، إنه بتسافري بتفرحي الناس وهيك في كتير إنه كتير حلو. يعني في قناة طيور الجنة جميع أطفال العالم يعني تقريبا يشاهدوكم. بتتخيلي أنت لما بتكوني بتغني بتتخيلي يعني كيف الناس بيشاهدوكم؟ اه طبعا، وانه دايما بحمد ربي انه على هاي النعمة اللي اعطاني اياها. مع دراستك كيف بتوفقي يعني بين الدراسة وبين الغنى؟ هلا انا في مرات بيكون اسافر وعندي امتحانات بالمدرسة. هلا الامتحانات هاي امرات باخدها معي على السفرة، بدرس بالسفرة انه باوقات الفراغ بدرس فيها. يعني كيف نتائج دراسية؟ الحمد لله منيح الحمد لله. أنت سنة يعني كم سنة؟ يعني انا في أي سنة مستوى دراسي؟ في السابع. ما شاء الله ما شاء الله. هلا شراب عد الله على مهلك راح بنقلا، بنفكر فيها لما هالكلمة تطلع منا، لو قاعد انت ورفقاتك تتبادل معهن حكياتك واحد منهم مرة غاب، ما بنحكي عنه نغتاب إلا بشي يبقى حباب. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة.